تدري ما وجه الشبه؟ حامل القرآن حامل راية الإسلام. حامل الراية في الجهاد والغزوات من هو؟ هو الذي يرفع الراية بالجيش فيبقى الجيش متماسكا ما بقيت الراية مرفوعة. ولهذا يتجه العدو عند اقتحام الصفوف والتحامها في الغزو والقتال، يتجهون إلى حامل الراية لإسقاطها، لأنه إذا سقطت الراية دبت الهزيمة في نفوس الجيش كله. يقول حامل القرآن حامل راية الإسلام. في المجتمع ينبغي أن يكون الثابتون على الأخلاق والقيم والأحكام وعلى الصواب والاستقامة والسداد أهل القرآن. تبقى الراية مرفوعة بأيديكم يا أهل القرآن ما بقي فيكم من يحافظ على موقعه، فالله الله أن تنزلوا تلك الراية، فإن نزلت فعلى المجتمع السلام. اعلموا أن ثباتكم ليس يعنيكم في أشخاصكم، ثباتكم ثبات للمجتمع، بقاؤكم في هذه المواقع المباركة رسوخ للمجتمع ومحافظة عليه. لا تبرحوا أماكنكم فأنتم والله على ثغر. نعم.